السلام عليكم خوتي، الفيديو هدايا كيما عودناكم c'est spécial chant. اذا راح تسمعوا المقنينه هدايا ما شاء الله، يعني حاجة قوة. راهو la bague الخضراء 2020 ولا 19، 19 2019 خوتي، راهم bagué 2019 مربي عنده jeune. خونا راهو يقول باباه عنده 11 سنة هو عنده. اذا نخلوكم تسمعوا الغنى ديالو، مربي عنده فرخ بالمناسبة، تسمعوا الغنى تاعو ومن بعد نقصروا عليه شوية. خوتي ال chant ما تعرفوا. والله ما نعرف لهم normal، والله ما نعرف. شحال طالب فيه ولا زعل طيب هكذا قال. وجو الحومه زيد طبخ ما انا خويا ما كاين نكسب حاجة ضالة، وكاين ربي حاجة من ربي حاجة ضالة. ما نعياش ما نعياش. كلها راح. ما شاء الله خوتي، يعني انا لاحقين 3 دقائق ما شاء الله ما سكتش. حنا خوتي خليناكم تسمعوا هكذايا باش يعني ان شاء الله كي تعيطوا لخونا وتنيغوسيو الغنى راكم سمعتوا بودنكم. يعني اذا انسان برك ينيغوسي على ال prix، وهذا راح يكون غالي شوية خوتي، ولكن محبي المقنين ويعرفوا ال chant اما على بالهم باللي يعني السعر تاع المقنين ما عندوش حدود. يعني علينا زكي طبعا علينا ربي يجيب لك الرزق. وكان جاكات كيفاش؟ هكذا وانا معليش ثقة خوتي نسيو cage à cage ونشوفو كذلك. زيد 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 زيد. ما شاء الله خاوتي، يعني حاجة الله يبارك. الله يبارك خاوتي، انا لاحقين يعني 6 دقائق ونص، راكم تشوفوا المقنين ما شاء الله ما حبش خاوتي. يعني اذا هكذايا سمعتوا ال chant ديالو، دوك نقصروا مع خونا فقط نشوفوا السعر ديالو ونحكوا عليه شوية هكذايا. راح تلقاو رقم الهاتف، اللي intéressé يتصل بخونا خاوتي، ولكن قلت لكم السعر راح يكون غالي شويه، غالي في وقال لي السعر تاعو، ولكن خاوتي اصحاب المقنين نتوما تعرفوا ما شاء الله. Bon خونا كيفاش؟ Bon قلت لي هدايا 3 سنين عندك هكذايا 3 سنين، الله يبارك، مربي jeune، مربي jeune، راهو ب la bague ديالو، couplé بي déjà ولا jamais؟ Couplé garanti. يعني خاوتي c'est un coupleur ثاني، راكو شفتوا يعني ما راهوش يسكت، الله يبارك. هاي 7 دقائق مازال ما حبسناش، والبيع نقولوا هذاك هكذايا. البيع مازال، البيع رانا اللي يكتب له هذاك هو واش نقولوا. 10 10. نقولوا السوق يجي يحدوا سومه، يحدوا سومه وما خير. انا قلت هكذا باش يعني ما نخليهمش يعيطوا على بعض، باش ما يعيوش. انت برك يسمع هكذايا ما كيعيط لك، نعطيك مليون، نعطيك زوج. كان علاش انا ما حبيتش نعييك انا باش كي نقول لهم ما نعياش ولا ما يعرفوش ولا يعرفوا. يا خلاص خلاص خلاص، ماشي مشكل. اذا نقول لهم ما لا نقول لهم prix، عيطوا لمولاه و négocier معاه. Bon خاوتي في السعر دوك نتوما عيطوا لخونا، دوك يخلينا الرقم تاعو و négocier مع خاوتي. دوك نتوما صحاب المقان راكو تعرفوا، دوك حاجة مليحة ولا راكو على بالكم. اذا السومه راهي باينة خاوتي. اخي الرقم تاعك الله يرضى عليك. 05 56 56 12 12 48 48 47. 47. وين لقاوك اخي ان شاء الله؟ يلقوني في الحراش. في الحراش خوتي. اذا اللي intéressé المقنين هدايا يتصل بخونا. خونا بارك الله فيك، يعطيك الصحه، c'est gentil خويا العزيز، صحة.